بيه في سانسيت بارك. مرحبا بكم. جو غير عادي، الهواء هواء نقي، سقع. صح شيخ. مرحبا بجلبة ماجازين. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. مرحبا مرحبا بالناس الكل اللي حاب يجي يتفضل يخلط السهرية. سانسيت بارك. سانسيت بارك. سانسيت بارك. سانسيت بارك. سانسيت بارك. ديما نغلط فيها. مازال ما تعودتش. سانسيت بارك صحيح. سانسيت بارك. سانسيت بارك. عزيزة شويتة. نعمل أمي ما اللي جابتها. يا نور عيني ويا عزيزة على أمها. يا نور عيني ويا عزيزة على أمها. يا ستي منصور طل عليا، يا ماما يا بابا.
المايسترو سفيان بن رمضان، اهلا وسهلا، مرحبا بك. صحة شريفة. ما زلنا في اجواء المباشر اعزائي المشاهدين، لايف من سانسيت بارك مع المايسترو سفيان بن رمضان. اهلا وسهلا، نحضر من عندكم المساحة الشريفة تكون نورتنا. يعطيك الصحة، الله يفضلك. سانسيت بارك، اهلا وسهلا. اجواء حلوة برشا، اجواء منعشة للغاية ديما. لا تبارك الله، والحضور تبارك الله ما توقعتش انا باش نكون حضور بصفة هيك. اللهم صل على النبي. ما شاء الله كومبلي الليلة في سانسيت بارك. كومبلي ما هو كومبلي هاو باش نمشي لك بالفنان. بالفنان خاطيني انا، الفنان هو اللي يعمل كومبلي. مع فرقة موضة. حضور حقيقة ممتاز جدا، ونورتونا مرة أخرى. نرجعوا شوية أخرى معاكم في اللايف. شكرا جزيلا، نعطيكم كلمة الفنان. فنان متألق على دوام، أهلا وسهلا ومرحبا بك. صحة شريفتكم، مرحبا بك. عايش كومبلي بوجودكم بحضوركم ونورتونا مره اخرى. عايش اهلا وسهلا. فضاء محلاه، سمح برشا، تحفون هايل، واجواء رمضانيه وعائلات عم احلى جو باهي. شكرا جزيلا، يعطيك الصحه. عايش باش نبقوا باش نبقوا باش نرجعوا للمباشر ان شاء الله. شاء الله. شكرا جزيلا، يعطيك الصحه. ما زلنا في اجواء اللايت من سانسيت بارك. ما زلنا في اجواء المباشر في سانسيت بارك. تشوفوا الاجواء سانسيت بارك في اجيم، لمن لا يعرف المكان نعطيكم المكان. من اجيم 5 كيلومتر تقريبا، 5 كيلومتر فاصل 5 في طريق المطار. من اجيم تشوفوا اجواء حلوه برشا، اجواء رمضانيه حلوه برشا، ومعانا الفنانه المتالقه على دوام ابنه الجزيره، والفنانه الاولى لجزيره شربة جواهر. شوية اخر يمكن تعمل لنا ضربة، غني لنا غنيات جربية. اي مسيتش ان شاء الله. اهلا وسهلا، نورتونا مرة اخرى ان شاء الله. او يمشي لايف جواهر؟ يمشي. اي يمشي لايف. اي يمشي، حتى انا ساعات ما يمشي، ساعات يقص. مرحبا بكم. عايش. اهلا وسهلا. شاهدوا يدوها حقيقة لمن التحق بنا الآن في أجواء اللايف، في أجواء المباشر من سانسيت بارك. سانسيت بارك. أهلا وسهلا. مرحبا. جربة مجازين. أهلا وسهلا ومرحبا بيك. صحة شريفتك. زميلة في حياة دغاري، حتى هي فنانة شعبية. مرحبا بيك، نورت عيشك. في سانسيت بارك وتلعب معاكم كثير. تلفزيون جربة مجازين. أهلا وسهلا. صحة شريفتكم، الناس الكل عشان نكون عامة محية بخير. مازال حاشمه. شكرا جزيلا. جيت على الطاير، خذيتها على الطاير. نورتونا، مرحبا بكم. اهلا وسهلا، سهريه ممتعه. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا جربة مجازين. كالعاده كالعاده جواهر في ليد مود. حقيقه لباس روعه. عايشك الله يخليك. تصميمك انت جواهر؟ لا مش من تصميمي انا، شرا وانا ننسق. ما تقول ديما ننسق الالوان. حلوه، الوان غريبه. ديما نطلع بها الالوان. حلوه برشا. شكرا جزيلا، نرجع شوية آخر معاكم إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا جزيلا. إن شاء الله بعد صحة. إن شاء الله. أهلا وسهلا. نذكر أعزائي المشاهدين الموجودين في سانسيت بارك في أجين، فضاء عائلي ترفيهي. ياسمين أينما كنتم عبر العالم، أينما تصلكم هذه الصور الجميلة، صور ولا أحلى ولا أجمل ولا أروع من جزيرة الأحلام شربة، وتحديدا من أجيم، أجيم السياحية، أجيم التاريخية، أجيم الجميلة. حقيقة أستمتع معكم بهذه السهرية الجميلة، بهذا الفضاء الجميل، وسهرية حقيقة رمضانية حلوة برشا. هنا بسانسيت بارك نجموا تلتحقوا بنا، السهريه مازالت متواصله. مرحبا بكم ومرحبا بتفاعلاتكم. سامحوني اعزائي المشاهدين، ما قريتش تفاعلاتكم، المعذره. ان شاء الله في
ما نعرفش باش نقرا تفاعلات ولا كونسونتري على الحدث. ليلة سهرية حلوة برشا، سهرية رمضانية كما تشاهدوا في سانسيت بارك في أجيم، في المدينة الجميلة، المدينة السياحية، المدينة التاريخية أجيم. لمن لا يعرف المكان، أجيم طريق المطار تقريبا 5.5 كيلومتر من وسط مدينة أجيم. مرحبا بكم، السهرية مازالت متواصلة. كنا مع الفنان المتألق على دواب جواهر، أخذنا كلمة مع جواهر، مازالت سهرانة معنا الفنانة جواهر. أجواء حقيقة حلوة برشا، أجواء منعشة، أجواء رمضانية تقريبا كومبلي تقريبا، يعني فضاء فطور جماهيري مكثف كما تشاهدوا أمامكم. باش نبقى لبعض الوقت في اللايف، نعيشوكم لايف فرحة صغيرات، نشاهد الصغيرات يلعبوا. صحة شريف لك، مرحبا بك، أهلا وسهلا. الفضاء نذكر الفضاء، فضاء الألعاب الصغيرات، نشاهد الصغيرات يستمتعوا بهذه الألعاب الجميلة هنا. بعد الوقت بالليل سانسيت بارك كيما حكيت لكم، وتبقوا معنا في المباشر. شكرا جزيلا على هذه الصور الجميله، ولا احلى ولا اجمل ولا اروع من جزيره الاحلام جربه. التقينا على المحبه، ودعوكم المحبه. تحيه القدس، تحيه فلسطين، القدس عاصمه ابديه لفلسطين، تحيه تونس، احبك يا شعبي.